الحلقة دي حلقة مزاج لعشاق هارلي ديفيدسون ولكل عشاق الموتوسيكلات بصفة عامة. هنتكلم فيها عن واحدة من أهم السب كالتشرز أو الثقافات في عالم هارلي ديفيدسون، وهي ثقافة التشوبرز. ومش بس هنتكلم، احنا كمان هنبني تشوبر. فلو حابب تتفرج على الحلقات اللي جاية هتشوف فيها خطوة بخطوة ازاي تقدر تحول البايك بتاعك من بايك عادي إلى تشوبر. حقيقة ان التشوبرز مش مشهورين قوي في الوطن العربي ولا في الشرق الاوسط بصفة عامة، لان احنا بصراحة متعودين على الانتخة وعلى الراحة، فبنحب الباجرز وبنحب السوفت تيلز وبنحب التورينج بايكس، لان الانواع دي غالبا بتكون اريح في السواقة واكتر عملية على المسافات الطويلة. انما التشوبرز قصة مختلفة تماما. اولا، بناء التشوبر بياخد وقت وبياخد تكلفة وغالبا بيكون مشروع طويل. ثانيا، التشوبر مش اريح بايك ومش امن بايك، لانه في الكلاسيك تشوبرز بيشيلوا منه الرير سسبنشن اللي هو السسبنشن الخلفي، وبيعملوا له ما يسمى بالهارد تيلينج او بيحولوه الى ريجيد فريم. وخليني اقول لك لمعلوماتك يعني انه السسبنشن مش هدفه بس راحتك، السسبنشن كمان مهم جدا علشان الامان، لانه في عدم وجود رير سسبنشن يعني سسبنشن خلفي بيكون امتصاص الصدمات اقل، وده خطر جدا، لانك لو خبطت بوت هول او خبطت مطب البايك الريجيد ممكن العجله اللي ورا تترفع عن الارض وتفقد التراكشن بتاعها، وساعتها البايك لا قدر الله ممكن يتقلب. الحاجة التانية اللي بيعملوها طبعا ان هم بيشيلوا الفرونت بريكس تماما، وده طبعا يعني مش محتاج اقول لك، لو شلت الفرونت بريك يبقى كل سنة وانت طيب. وزي ما قلت لكم الحلقة دي مش هتكون حلقة واحدة، دي هتكون سلسلة حلقات، مش هنتكلم بس فيها على التشوبر لكن كمان هنبني واحد مع بعض. انا اشتريت بايك سبورتستر قديم شويه من على فيسبوك ماركت بليس XL 1200 موديل 2017 اللي بيجي بمحرك الايفولوشن 68 حصان 1200 سي سي تقريبا. وانا شخصيا ما بحبش البلاتفورم بتاع السبورتستر، ولكن اشتريتها تحديدا عشان عايز احولها للتشوبر. انا بحب الشكل دوت وحبيت ان انا اتحدى نفسي وان انا اقدر اعمل التحول ده في البايك. وكعادة الحلقات السابقة هنبتدي أول حاجة بإن احنا نشرح تاريخ وأصل فكرة التشوبرز. الفكرة دي بدأت في أواخر الأربعينات وفي بداية الخمسينات، وظهرت في الأول باسم كلكم عارفينه اسمه البوبر. ظهر مصطلح البوبر ده لأنه بعد الحرب العالمية الثانية آلاف بل يمكن ملايين الجنود رجعوا من الحرب وكانوا متعودين على الأدرينالين وعلى الحياة اللي هي مليانة بالمخاطر وبالضرب وكده، ففجأة رجعوا الحياة عادية وبدأوا يدوروا على نفس الإحساس اللي هم كانوا شايفينه في الحرب. وبصراحة كانوا اتعلموا ازاي يسوقوا الموتوسيكلات أثناء الحرب، وخصوصا ان هارلي ديفيدسون كانت بتوفر موتوسيكلات للجيش الأمريكي، فاتعلموا ازاي يسوقوا. ولما رجعوا قرروا ان هم يشتروا البايكس دي مرة أخرى أو يشتروا البايكس اللي زيها ويشيلوا منها أي حاجة تقيلة، الرفارف الكبيرة، الشنط، أي إضافات ملهاش لازمة. والهدف كان بسيط جدا، إنه البايك يكون أخف وأسرع وشكله أبسط. وده كان عصر البوبر في أواخر الأربعينات والخمسينات. لكن مع نهاية الخمسينات وبداية الستينات حصل تحول كبير جدا. الناس ما اكتفتش إن هي تشيل أجزاء من البايك، بدأوا كمان يقصوا في الفريم، ومن هنا جت كلمة تشوبر يعني إنك أنت تقص تتشوب. وبدأنا نشوف فوركس أطول، وبدأنا نشوف ويلز أكبر، التيارات اللي هي 19 و21 إنش. ومن هنا بدأ يظهر مصطلح التشوبرز، لأنه الشاسيه نفسه كان بيتقص وبيتعدل. ومن اللحظة دي التشوبر ما بقاش مجرد موتوسيكل متعدل، ده بقى تعبير فني، لان احنا غيرنا تماما في شكل البايك وبقى من وحي خيال الناس اللي هي عايزة تعمل التشوبرز. وفي الستينات بدأنا نشوف بينت جوبز وألوان جريئة جدا زي الكاندي بينت والميتال فليكس، ورسومات بقت معقدة على التانك وعلى البايك كله. البايك بقى لوحة فنية متحركة. لكن بصراحة العصر الذهبي للتشوبرز كان في السبعينات، خصوصا بعد فيلم ايزي رايدر اللي كلكم عارفينه بتاع بيتر فوندا وجاك نيكلسون سنة 69، اللي نشر ثقافة التشوبرز في كل أنحاء العالم. وطبعا جاب فيري لونج فوركس وايب هانجرز وسي بارز طويلة واللاف سيت المشهور بتاع كابتن أمريكا بايك بتاع بيتر فوندا. بقى أهم من الراحة ومن التحكم، بقى البايك صعب جدا في سواقته لكن بقى أيقوني. هو ده الهدف كان من هذا الشكل. يعني لو هنتكلم عن الناس اللي أثرت في عالم التشوبرز لازم نذكر اسمين مهمين جدا. أول واحد طبعا هو أرلين نيس، اللي أغلبنا يعرفه كبراند لأفتر ماركت بارتس للبايكس بتاعتنا، ولكن أرلين نفسه كان واحد من أهم العقول الهندسية اللي أثرت في عالم التشوبرز. طبعا هو كان من سان فرانسيسكو، ففي الستينات والسبعينات بدأ يطور ستايل
اسمه الباي اريا، جاي من سان فرانسيسكو اريا يعني. كان بيبني بايكات طويله وواطيه بزاويه ريك عاليه جدا، وكان مشهور قوي باستخدام السبرينجر فوركس. ارل الناس علم الناس ان التشوبر مش مجرد تعديل عشوائي، هو تصميم له قواعد وليه موازين يعني. على الجانب الاخر من امريكا على الايست كوست كان في شخص مهم جدا اسمه انديان لاري، لانه كان بيسوق بايك انديان في هذا الوقت. كان شايف ان الموتوسيكل نفسه عمل فني، وكان بيقول انه بناء التشوبر بيجمع ما بين انواع من الفن مختلفه زي النحت والرسم والميكانيكا والجلود والنقش في قطعه واحده. بالنسبه له البايك ما كانش منتج، البايك كان فكره، وكان بيبدا دايما بصوره في خياله ويفضل يطاردها لحد ما البايك يوصل للحقيقه يعني. الناس عرفوا انديان لاري من برنامج مشهور على ديسكفري اسمه بايكر بيلد اوف، شارك فيه 3 مرات وفاز باي ذا واي في ال3 مرات. ومن اشهر بايكاته وايلد تشايلد واي ثينك دادي او وتشين اوف ميستري. وللاسف توفى في 2004. هو دايما كان بيحب يقف على البايك بتاعه، واثناء وان اوف هيز ستانتس العروض بتاعته توفى. الى الان انديان لاري لسه بيأثر بشكل كبير جدا في عالم التشوبرز. وفي الثمانينات والتسعينات ظهرت شركات كتير بتعمل قطع مخصصه للتشوبرز. واحد من اهم الشركات ديت كانت S&S سايكل، اللي احنا كلنا عارفينها برضو من الافتر ماركت بارتس بتاعتها. الشركه دي كانت بتقدم محركات قويه جدا مبنيه باي ذا واي على تصاميم هاردي ديفيدسون الفي توين. وكتير من اللي كانوا بيبنوا تشوبرز كانوا بيشتروا المحركات ديت ويحطوها على اي كاستم فريم من خيالهم يعني. وابتدى في هذه الفتره يطلع اشكال وانواع كتير جدا يعني. مع بدايه الالفينات دخل عالم التشوبرز التلفزيون، وبصراحه دي مش من اكتر الفترات اللي انا بحبها في عالم التشوبرز، لانه بصراحه it was too staged. لكن حصل فيها انتشار كبير جدا خلال برنامج، انتوا كلكم برامج يمكن عارفينها زي امريكان تشوبر وبايكر بيلد اوف، اللي زي ما قلنا انديان لاري كان بيظهر فيها. ولكن في نفس الوقت دوت ظهر برضو شركات مهمه قوي زي بيج دوج، اللي كانت بتعمل تشوبرز كبيره وفيري ماسكولر ومشهوره جدا في امريكا، ولسه بتبيع لحد النهارده يعني. بس كنت بتشتري بايك جاهز، ما كنتش بتتدخل فيه، ممكن تغير فيه بعض الحاجات لكن انت ما بتعملوش بايدك. طبعا ده خلق ردة فعل عكسيه عند الناس، وحبت الناس كلها اللي بيحبوا التشوبرز يعني يرجعوا للجراج بيلدز ويبداوا يعملوا التشوبرز داخل الجراجات بتاعتهم. وده رجع الروح مره تانية لعالم التشوبرز، رجع الروح للثقافه اللي انت تبني البايك بايدك وتعرف كل صاموله وكل حاجه وكل بارت اوف ذا انجن من البايك انت تبقى عارفه وحافظه بنفسك. خلونا نتكلم دلوقتي عن ايه اللي بيخلي التشوبر تشوبر. في حاجات اساسيه لو غيرتها في البايك بتاعك تخليه تشوبر. من اهمها طبعا هو الفريم زي ما اتكلمنا في الاول، المحرك، التانك، الهاندل بار، السي سي بار، والاضاءات اللي على البايك بتاعك. طيب خلونا نبتدي باهم حاجه في البايك، وهو الفريم او الشاسيه بتاع البايك. بشكل مبسط عشان ما اعقدش الموضوع عليكم، في انواع كتير ولكن في نوعين اساسيين. النوع الاول بيسموه السنجل داون تيوب، والنوع الثاني بيسموه الدبل داون تيوب. من الاسم على مسمى. السنجل داون تيوب يعني 1 تيوب نازله من الفرونت فورك وكونكتد بالبيز بتاعه الفريم، ودي معموله عشان تبقى فيري مينيماليستيك وما بتشيلش انجنز تقيله. الدبل تيوب بمعنى بشكل مبسط يعني 2 تيوبز نازلين من الفرونت فورك ومتصلين بالبيز بتاعه الفريم بتاع البايك. وطبعا ده بيشيل في توين انجنز تقيله وتقدر تعمل بيه تشوبر ياخدك لمسافات اطول. وزي ما قلنا في اول الحلقه، من اهم الحاجات في التشوبرز لو انت عايز تعمله يعني كلاسيك تشوبر على اصله، انك انت تعمل له هارد تيلينج، يعني تشيل الرير سسبنشن بتاع البايك. وده طبعا بيدي الشكل الكلاسيكي اللي الناس كلها عارفاه، لكن بيخلي زي ما قلنا السواقه صعبه جدا. وانا شخصيا قررت ما اعملش ده في البايك بتاعي، انا عايز اسوقه مسافات طويله وعايز اخليه امن. وبصراحه انا مش فارق معايا يبقى تشوبر كلاسيك ولا يبقى تشوبر زي اللي هم في امريكا بيعملوه. honestly I don't care، انا بعمله لان انا عايز اشوفه بالشكل ده وعايز اسوقه بالشكل دوت، والبايك ده ليا انا مش لحد تاني. تاني حاجة الانجن او المحرك. والمحرك في عالم التشوبر هو شخصية مهمة جدا في شكل البايك. في ناس كتير بتقول انه الشاسيه هو روح التشوبر، ولكن المحرك هو قلب التشوبر. ابسط اختيار ممكن تعمله انك انت تحط عليه ايفولوشن انجن، لكن المهم في المحرك ان هو يكون محرك قديم. هي دي فكره وفلسفه التشوبر، ان الحاجه تبقى كلها قديمه، باتينا يعني بيسموها. من كام سنه كان الايفولوشن انجن باي ذا واي ما بيعتبروش قديم، النهارده بقى بيعتبر قديم وينفع يتحط على التشوبر. لكن طبعا مش اي ايفولوشن انجن، مش الحاجات الحديثه اللي بالفيول انجكشن، لازم يكون كاربريتد ايفولوشن انجن اللي هو ظهر اظن من سنه 84 لسنه 99.
يعني مثلا المحرك اللي على البايك بتاعي اللي هو الاكس ال 1200 ما بيعتبرش كلاسيك تشوبر انجن. ولو هنتكلم عن المحركات الكلاسيكية اللي فعلا بتدي روح للتشوبر القديمة، فهنا لازم نرجع لمحركات هارلي التاريخية. واحد من اشهرها ومن اهمها هو الشافل هيد اللي موجود على التيشيرت بتاعتي، واللي اتمنى في يوم من الايام اني اعرف اشتريه واركبه على البايك اللي انا ببنيه. ده هدفي في النهاية يعني. المحرك ده طبعا اتصنع من سنة 66 إلى سنة 84. الشافل هيد باي ذا واي في منه نوعين، في نوع اسمه الجنريتور شافل هيد والكون شافل هيد. الجنريتور ظهر في الجزء الأولاني من حياة هذا الانجن، والكون ظهر في النص الثاني. اللي عايزين يعملوا فيري كلاسيك تشوبرز على أصله يعني على أبوه لازم يحط الجنريتور أو بيسموه الجيني شافل هيد، وده على فكرة بقى سعره غالي جدا في أمريكا، بيوصل لحد 10 و15 ألف دولار، بالرغم إن هو انجن من أكتر من 30 سنة أو 40 سنة يعني. وقبل الشافل هيد كان في البان هيد، وقبل البان هيد كان في الفلات هيد. لكن لو هنتكلم على أشهر محرك في تاريخ هارلي ديفيدسون كله، واللي لما بيتحط على التشوبر بيبقى توب اوف ذا توب، اكيد هيكون هو الناكل هيد، المحرك اللي اتصنع من سنه 36 لسنه 47. كان المحرك اللي باي ذا واي انقذ هارلي ديفيدسون في الثلاثينات وقت الكساد. المحرك ده اصبح ايقونه حقيقيه لدرجه ان انا بستخدمه في اللوجو بتاعي اللي هو جيها ذا هارلي جاي، من كتر ما انا بحب الانجن دوت. بس طبعا سعره غالي جدا، يعني ممكن يوصل سعره لحد 30,000 دولار، يعني بثمن بايك حديث كامل. في عناصر كمان بتحدد شخصيه التشوبر زي التانك، في انواع مختلفه، البينات تانك اللي هو الشكل الكلاسيكي بتاع السبورتستر، او الواسل تانك اللي هو بيبقى راوندد شويه، او الكوفن تانك اللي ظهر في السبعينات اللي هو على شكل التابوت. والتانك زي ما قلنا هو عنوان التصميم بتاع البايك، تقدر ترسم عليه اي حاجه تيجي في مخيلتك وتعبر عنك، اي فكره او حلم عندك تقدر تحطه على التانك. الهاندل بار ممكن يكون طبعا ايب، يكون دراج، يكون تي بار، اللي انت بتحلم بيه تقدر تحطه على البايك. اهم حاجه ان تبقى الكنترولز حجمها صغير جدا، يعني ده احد الحاجات اللي بتخلي التشوبر تشوبر. الكراسي ممكن تبقى سولو سيت، ممكن تبقى لاف سيت. الفورك في نوعين من الفورك، يا اما يبقى سبرينجر يا اما يبقى تلسكوبيك. السبرينجر طبعا هو الشكل الكلاسيكي بتاع هارلي ديفيدسون، بس ما بينفعش يركب عليه الاي بي اس باي ذا واي، لو انت حابب تخلي الاي بي اس لو عندك بايك فيه يعني اي بي اس. والتلسكوبيك اللي هو الشكل التقليدي اللي موجود لحد النهارده برضو ينفع يكون على التشوبرز. وطبعا من اهم الاليمنتس اللي بتغير شكل التشوبر بشكل كبير قوي هو الاكزوست، ولازم يتعمل كاستم ميد. لو انت عايز تعمل تشوبر مظبوط يعني يتعمل له كاستمايزيشن على البايك بتاعك بالشكل اللي على مزاجك. تقدر تخش على جوجل وعلى انستجرام وتتفرج على كل الاشكال الممكنه، من اول الشوت جان للشورتيز للسويبت اب، وعندك لونج سويب وعندك شورت سويب، وعندك الاند يكون فيش تيل او يكون كلوزد اند كاب. في انواع واشكال مختلفه حسب الديزاين، وزي ما قلت لك هي لوحه فنيه انت اللي بتشكلها على مزاجك. من الحاجات المهمه جدا اللي بتخلي التشوبر تشوبر هو الكيك ستارتر، اللي طبعا فيري نوستالجيك واحنا عارفينه، بيتشغل بالرجل، بيشغل الستارتر مانيوال. واي ثينك ان هارلي ديفيدسون وكتير من المانيفاكتشرز توقفوا عن عمل الكيك ستارت كاوبشن بيجي من المصنع في اوائل الثمانينات، ومن بعد كده كان كله الكترونيك يعني اجنيشن. باي ذا واي في مودرن ستارتر كيتس لو انت حابب تركبها على الكيك ستارت كيتس، يعني لو انت عايز تركبها على البايك بتاعك بتيجي دلوقتي. وباي ذا واي ليها فايده كبيره قوي، انك انت لو البطاريه فضيت تقدر تشغل البايك من غير بطاريه عن طريق المانيوال كيك ستارت. بس طبعا يعني النهارده بقى في جامب ستارترز وتقدر توصل البطاريه بالكهرباء وتشغل البايك بتاعك من غير مشكله. انما اللي بيحب الريترو لوك لازم يركب الكيك ستارت. انا لسه بدور على كيك ستارتر كيت تتناسب مع البايك بتاعي، مش لاقي حاجه كويسه في الماركت، انما لو لقيت حاجه ديفنتلي هركبها مور فور ذا استاتكس. وبرده لو البطاريه فضيت هقنع نفسي ان انا هستخدم الكيك ستارتر علشان كده، انما طبعا بيدي الشكل الريترو للبايك. الشوبريه القدام اللي هم الاولد سكول المعتقين بيحبوا يغيروا الكلتش على البايكس بتاعتهم، ودي من الاليمنتس اللي بتخلي التشوبر تشوبر. بيعملوا ايه؟ بيحط ما يسمى بالجوكي ستيك او السويسايد كلتش، وهو اسم على مسمى، هو كلتش انتحاري، لانك انت بتضطر تدوس على الكلتش برجلك وبتشيل ايدك من على الهاندل بار وبتغير الجير عن طريق ايدك، عن طريق الجوكي ستيك. وطبعا ده غير امن بالمره، لانك انت نفترض واقف في اشاره ورجلك ثابت من على الكلتش، ممكن البايك يطلع يجري منك، وكل مره هتغير فيها الجير لازم هتشيل ايدك
من على الهاندل بار، وبالتالي لا يمكن يكون امن. فتخيل معايا بقى لو انت عامل تشوبر كلاسيك على اصله، شايل الرير سسبنشن وشايل الفرونت بريك ومركب كمان سويسايد كلاتش، يعني فرصه رجوعك للبيت لا تتعدى ال 10%. من الاوبشنز اللي ممكن تعملها على البايك بتاعك لو انت حابب ان انت تشيل الانجن كيس وتظهر المين بيلت بهذا الشكل، برضو ده خطر جدا، لانه وانت سايق لو رجلك جت هنا يا اما هتوقف البيلت يا اما ممكن تعمل مشكله في الانجن بتاعك. فاي ثينك ان ده از نوت ريكومندد ات اول. انما برضو ده بيدي جزء من الريترو والنوستالجيك فيل للتشوبرز. يعني في النهاية التشوبر زي ما قلنا مش مجرد موتوسيكل، هو تعبير عن الشخصية وتاريخ كامل من الأفكار ما بين عقل هندسي زي أرل نس وروح فنية زي إنديان لاري. أنا في السلسلة دي هحاول أبني معاكم التشوبر بتاعي خطوة بخطوة، وسميت البايك ده باي ذا واي أفيونا، لأن هو ببساطة هيكون الأفيونا بتاعتي. فلو حابين تتفرجوا على أول حلقة في هذا البيلد هحط لكم اللينك بتاعها على الشاشة، وأشوفكم في الحلقات اللي جاية.